تفتخر انهم انا ساعة خلينا نجاوب. بهيفا وهبي ولا؟ نفتخر برشا برشا، خاطر هيفا وهبي نحبها، واما مش شبهوني في الشكل للتوضيح، راه خاطر احنا ما نشبهوش لبعضنا. شبهوني في الاجواء، معناها في الانوثه، في الرقه، في الجو، في الحضور على المسرح، خاطر انا على ال scène نحب الجو، نحب l'ambiance مع الناس. هي مشات. الفنان اللي كان يطلب يدك تقبل به من غير ما تخمم؟ فنان تونسي. شنو تقبل به معناتها؟ معناها الزواج. هي ظاهرة الحكاية، معناتها علاش ليه؟ ما عنديش. تعرفوا. علاش؟ ما خممتش فيها، انت فاجأتني بالسؤال. ما نعرفش، خاطر كلهم محليهم محليهم، مش في الشكل، خاطر باش في الشكل خايبين. هما لا، محليهم في الشكل معناها، اما ديما الراجل راهو مش بشكله، معناها مش لازم يكون beau gosse برشا وكل. اهم حاجة المواقف نتاعو، خاطر الراجل هو الراجل بمواقفه مش بزينه. d'accord، الكلنا نحبوا الزين والجمال، سواء مراة مزيانه ولا راجل مزيان، اما ديما الراجل يتميز انه يكون راجل، معناها مواقفه حلوه، يكون حنين كيما عبدو، gentil.